تكبير. الله أكبر. ثناء. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. تعوذ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة التكاثر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. تكبير.